السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمرين رقم 8. A على B و C على D كتابتان للعدد إلا 2 على 3، حيث B مخالف لإلا 3، D مخالف أيضا إلا 3، و B مع D مخالف إلا 3. بين أن A إلا 2 على B مع 3 تساوي إلا 2 على 3، و C إلا 2 على D مع 3 تساوي أيضا إلا 2 على 3، وكذلك A مع C إلا 2 على B مع D مع 3 تساوي إلا 2 على 3. لدينا A على B كتابة للعدد إلا 2 على 3، وبالتالي A على B تساوي إلا 2 على 3، وهذا يعني أن 3A تساوي إلا 2B، وبالتالي 3A تساوي إلا 2B. إذا أضفنا إلا 6 إلا 6 لا يتغير شيء، 3A إلا 6 تساوي إلا B إلا 6، وبالتالي نتحصل على 3A إلا 2 تساوي إلا 2 في B مع 3، وهذا يعني أن A إلا 2 على B مع 3 تساوي إلا 2 على 3. A إلا 2 على B مع 3 تساوي إلا 2 على 3. نمر C إلا 2 على D مع 3 تساوي إلا 2 على 3. نفس الطريقة A C على D تساوي إلا 2 على 3، بما أن C على D كتابة للعدد إلا 2 على 3، وبالتالي 3C تساوي إلا 2D، وبالتالي 3C تساوي 2D. يمكن إضافة إلا 6 كذلك، تبقى نفس النتيجة، وبالتالي تصبح 3 في C إلا 2 تساوي إلا 2 في D مع 3، وبالتالي C إلا 2 على D مع 3 تساوي إلا 2 على 3. نمر إلى A مع C مع 2 إلا 2 على B مع D مع 3 تساوي إلا 2 على 3. لدينا 3A تساوي إلا 2B، وعندنا 3C تساوي إلا 2D. نقوم بجمع 3A مع 3C، 3A مع 3C تساوي إلا 2B مع إلا 2D. ثم
نضيف 3A مع 3C تعطينا إلا 2B إلا 2D ثم إلا 6 إلا 6 نتحصل على 3 في A مع C إلا 2 تساوي إلا 2 في B مع D مع 3 وبالتالي نتحصل على A مع C إلا 2 على B مع D مع 3 تساوي إلا 2 على 3 A مع C إلا 2 على B مع D مع 3 تساوي إلا 2 على 3. نمر إلى التمرين رقم 9. A و B و C و D أعداد صحيحة نسبية مخالفة للصفر، حيث B مع D و B إلا D مخالفان للصفر أيضا، و A في D تساوي B في C. بين أن A على B تساوي C على D. لدينا A في B تساوي B في C. لدينا A في B A في D تساوي B في C. ولدينا A و B و C و D أعداد صحيحة مخالفة للصفر، وبالتالي B في D ستكون أيضا مخالفة للصفر، وبالتالي A في D يمكن أن نضربها في 1 على B في D تساوي B في C في 1 على B في D. ضربنا A في D تساوي B في C، A في D تساوي B في C. ضربنا A في D في 1 على B في D، وضربنا B في C في 1 على B في D، بما أن B في D مخالفة للصفر، وبالتالي نتحصل على لدينا D اختزال، وهنا لدينا B، وبالتالي نتحصل على A على B تساوي C على D. A على B تساوي C على D. نمر إلى باء. لدينا A في D تساوي B في C. A في B تساوي B في C. لدينا A D تساوي B في C، وبالتالي A في B مع
A في D لدينا AD في BC، وبالتالي A في D مع A في B تساوي B في C مع A في B. لدينا A في D تساوي B في C، A D تساوي B في C. قمنا بإضافة A في B مع A في B، وبالتالي نتحصل على A في D مع B تساوي B في C مع A، وبالتالي A على C مع A قسمنا على C مع A تساوي B قسمنا على B مع D. أو لأنه هو يحب A مع C على B مع D، وبالتالي A على B نقسم على B، نقسم A على B و B على B تصبح هنا واحد وهنا A على B تساوي C مع A على D مع B. A على B تساوي A مع C على B مع D. نمر إلى G. هنا قمنا بالقسمة على D مع B لأن B مع D مخالفة للصفر. بما أن B مع D مخالفة للصفر، وبالتالي قمنا بالقسمة على B مع D. نمر إلى G. A في B تساوي B في C. لدينا A في D تساوي B في C، وبالتالي A في D إلا A في B تساوي B في C إلا A في B. قمنا بطرح نفس العدد إلا A في B إلا A في B، بالتالي تحصل على A في D إلا B D إلا B ولا B إلا D. إلا B تساوي B في C إلا A، وبالتالي A إلا B تساوي C إلا A على D إلا B تساوي، نضرب في إلا من فوق تولي C إلا A، نضرب في إلا واحد من تحت من في المقام وإلا واحد في البسط، تساوي إلا C مع A
على إلا D مع B تساوي A إلا C على B إلا D، تصبح A على B، A على B تساوي A إلا C على B إلا D، A إلا B تساوي A إلا C على B إلا D. نمر إلى تمرين رقم 10. لرجل 4 أبناء، بنتين فاطمة وعائشة، وولدين توأمين أحمد ومحمد. وزع عليهم بمناسبة أحد الأعياد مبلغا ماليا كما يلي: أعطى ثلث المبلغ لفاطمة. فاطمة أخذت ثلث المبلغ، وأعطى لعائشة ثلث أخماس 3 أخماس المبلغ المتبقي. بما أن أعطى الفاطمة ثلث، فإن عائشة ستأخذ 3 أخماس المبلغ المتبقي الذي هو ثلثين. بما أن فاطمة أخذت ثلث، بقي ثلثين، وبالتالي 3 أخماس الثلثين. واقتسم التوأمان أحمد ومحمد الباقي بالتساوي. ما هو العدد الكسري من بين الأعداد التالية الذي يعبر عن مناب أحد التوأمين؟ التوأمين 1 إلا الجزء اللي أخذته فاطمة إلا الجزء اللي أخذته عائشة اللي هو 3 أخماس في ثلثين. هذا جزء التوأمين، لكن التوأم الواحد أحد التوأمين أو التوأم الواحد هو 1 إلا ثلث إلا 3 على 5 في 2 على 3 في النصف في 1 على 2، وبالتالي سيكون C هو الإجابة الصحيحة. أحسب مناب كل واحد، علما أن المبلغ الجملي الذي وقع توزيعه هو 90 دينار. بالتالي فاطمة تأخذ 3 دينار، عائشة تأخذ 5، وبالتالي 90 على 5 تعطينا 18 في 2 36 دينار. والتوأم الواحد يأخذ 90 إلا 66، 24 على 2 12 دينار. شكرا لكم وإلى اللقاء.